السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة معانا فكرة جديدة حبيت اشاركها معاكم، يا ريت تنال اعجابكم، وبتمنى تتابعوا معايا الفيديو للاخر عشان هتنبهروا بالنتيجة. ولو اول مرة تشوفوني، انا تقى بقدم محتوى عن اعادة التدوير والافكار البسيطة. ولايك وشير لو عجبكم الفيديو، ويلا بينا نبدأ. اول حاجة جبنا متر وربع قماش لبنوتة كانت محتاجة تعمل فستان. أي تصميم فستان عندك ممكن تنفذيه، بس النهاردة معانا تصميم هو يبان صعب بس هو سهل جدا في التنفيذ. خدنا القماش وطبقناه وخدنا منه العرض، وأول حاجة بدأنا بيها خدنا الكشكشة بتاعة الفستان من تحت، وإحنا عاملين هنا الفستان 3 أدوار. الدور ده يعتبر أعلى دور اللي أنا دلوقتي بقص فيه، اللي هو منطقة الصدر. في كل فستان زي ما اتفقت معاكم ان انا بحب اعمل حزام. الحزام في الاطفال بيبقى مفيد جدا. ليه بقى؟ وهي دي الحته اللي انا قصيت فيها الحزام اللي فاتت دي. ليه بقى؟ لان الحزام انت لو الاطفال بتكبر بسرعه، فبالتالي ان انت بتحتاجي ان انت تكون الحاجه واسعه شويه وتضيقي. طب واسعه ان انت تكلكعي جوه الهدوم؟ لا طبعا، لان بالذات الحاجه الصيفي بالنسبه للاطفال مش هتبقى مريحه. لكن لو حطيتي حزام وضميتي الزياده بالحزام، وكل ما تحتاجي تهوي شويه الحزام، هتلاقي الفستان قاعد معاكي مده طويله، وهتلاقي ان انت استفدتي منه لمده طويله، وشكله ومظهره ممتاز جدا ومفيش اي كلكعه من جوه. وفي كمان فكره تانية بالنسبه للطول والعرض. انا بالنسبه للعرض على ما اعتقد ان انا مقدمه لكم الفكره قبل كده، وهسيب لكم اللينك في صندوق الوصف. ان انت لو حابه تزودي عرض الفستان، هيبقى عندك افكار تزودي بيها عرض الفستان. ولو محتاجه تزودي في الطول، هنزل لكم فيديو قريب عن ازاي تزودي في طول الفستان لو انت مفصله. افكارنا كتير وما بتخلص، بس انت طول ما انت متابعانا وبتشاركي افكارنا وبتحاولي تنفذيها، او حتى بتديها لحد ينفذها لك، اكيد ان شاء الله تستفادي مننا. بتمنى، وده هدفي الاساسي، ان انا اكون اقدر افيدكم واقدم فكرة تكون مفيدة للاخرين. كده عملنا الجزء العلوي للفستان. ودايما في قماش الفستان الاطفال بحب اعمل بطانه قطن تحت الفستان عشان تكون لطيفه على بشره الطفل. لو كده القماشه من الاساس قطن، ما بحتاجش ان انا طبعا اعمل لها بطانه قطن. بس هنا القماشه كانت القماشه اللي هي بتاعه الصيفي الخروج للبناتي الكبار، فطبعا هنا حطيت لها جزء قطن داخلي، ومنها تكون بطانة وتدينا نفشة للفستان عشان تبين القصر بتاعة الفستان. هنا عملت الجزء اللي هو بتاع الكشكشة، وده جزء ترندي شوية في الفساتين والسلوبيتات والبلوزات الأطفالي، فحبيت ان انا اعملها معاكم. انت ممكن تنفذي ده بكل بساطة، او على الاقل لو تقدري تقصي وتديها لحد يقفلها لك، او لو عندك مكنة بسيطة تقفليها على قدر الامكان وتديها لحد يكون عنده مكنة كويسة شوية يقفل لك الحاجة دي وتستفيدي من الفكرة. صدقوني الموضوع موفر جدا لو انت هتنفذيه بايدك. بتمنى لو وصلتوا معايا لحد هنا في الفيديو يكون عجبكم الفيديو، وتابعوني على صفحاتي على السوشيال ميديا، على فيسبوك وتيك توك. هسيب لكم اللينكات في صندوق الوصف. ويا ريت بقى تعملوا سبسكريبشن على اليوتيوب وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد من الابداعات بتاعتنا. بتمنى تكون الفكرة واضحة وبسيطة بالنسبة لكم. بتمنى الفيديو ينال اعجابكم. هنا طبعا الجزء اللي احنا اتفقنا عليه اللي هو الجزء الترندي ده، هنا انا عملته بايدي تنايات، وممكن انتي تعمليه كشكشة على المكنة. هوريهولكم في حاجة تانية بستايل الكشكشة، ودي حاجة لذيذة جدا. ان شاء الله قريب برضو هنزل لكم فيديو لبلوزة من نفس التصميم ده، ومعمولة من حاجة مش هتتخيليها. افكارنا بجد ما بتخلص، بس هو الوقت للتصوير اللي بيرهقني جدا. انا بحاول على قدر الامكان ان انا اقلل لكم في وقت الفيديو، بس الفيديو بيبقى اطول من كده بكتير. انا عارفة ان كل حاجة متعبة، بس النتيجة هي اللي بتبسط الواحد، وهي اللي بتخلي كل التعب ده ما يذكرش قبال فرحة ان انت عاملة حاجة بايدك وقادرة تعملي من لا شيء شيء جميل ومفيد.
هنا الجزء بتاع الحزام زي ما اتفقنا، انا هنا بحب احط الحزام في اثبته في الجناب، لان ده بيبقى عملي طبعا جدا بالنسبه للطفله، وكمان بيقعد معانا فتره طويله. وبالحزام ده لو انتوا تابعتوا الفيديو بتاع توسعة الفساتين الأطفال هتلاقوا إن الحزام ده أصلا جزء مهم جدا في أي فستان، والفستان اللي فيه حزام تقدري تعملي منه حاجات كتير وتعالجي بيه مشاكل كتير لو حصلت فيه بعد لبس الفستان بفترة طويلة. بتمنى تكون الفكرة واضحة وتكون يعني التصوير يكون يعني مريح ليكم. هنا طبعا الجزء احنا كده يعتبر الفستان اتقفل، مبقاش فاضل فيه غير السوستة، وهنركب له بطانة صغيرة زي البطانة اللي انا عملتها في الفستان. خلي بالكم الجزء اللي فوق بتاع الصدر ده لو انت مسكتي الفستان قلبتي فيه هتلاقي الفستان متقفل تقفيل نظيف جدا ممتاز جدا. ليه بقى؟ التقفيل ده بيبقى بيعمل فينش تحفة جدا في اللبس مع الاطفال، بتحسي ان انت حرفيا جايباه من بره، وكمان بيحافظ على عمر الفستان من التهالك ان هو يتهالك في الجزء بتاع الصدر او الكتاف. وهنا الفستان هبتدي ان انا اقفل زي ما اتفقت معاكم الجزء بتاع السوسته واسرفله، ويبقى كده الفستان معايا خلص بابسط طريقه وبابسط فكره ممكن تنفذي لبنوتك، فكره موفره جدا. بتمنى تعجبكم الفكرة وتستفادوا منها وتشاركوها مع أصحابكم، ولو نفذتوا الفكرة ياريت تبعتولي صور وتشاركوها معايا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هسيبكم بقى مع الفستان، وبتمنى تعلقولي بإن هو يكون عجبكم أو لأ، وشاركوني بآرائكم. سلام.